اللي بعرفني من زمان اكتب لي تحت بالتعليقات. طيب يا شباب، شلونكم؟ عساكم طيبين؟ اليوم يا شباب وياكم حازم، واليوم راح اعلمكم شغلتين بس، شغلتين بالانجليزي. لا يا شباب، بعلمكم شغلات بالانجليزي. طيب يا شباب، تسمعوني ولا اعلي صوت الميكروفون يا شباب؟ ها؟ ممكن قرأت علي. طيب يا شباب، الآن ندخل على هاي. يلا مستعدين؟ 1 2 3. Tall short brown eyes، ماشي، gray hair، gray hair، hair يعني يا شباب شعر، شعركم يا شباب، شعركم يعني شعر، شعر، hair يعني شعر، شعر، و black يعني اسود، black hair هذا لونه اسود يعني black، معروفة بكل مكان، black يعني اسود. انتوا اخذتوه بالصف الروضة يا شباب، انتوا كبرتوا يا شباب، وانا راح اعلمكم اليوم يا شباب. يلا يعني tall short brown eyes، ماشي. طيب نكمل. Okay شباب، gray hair، black hair، فهمتم؟ ولا اعيد لكم؟ اصحصح لك اصحصح. قيام قيام يا شباب، قيام. ما بدي اسمع ولا صوت لحتى اعلمكم زين. يلا يلا بسم الله. والله تعبت يا شباب تصدقون. Tall short، يلا نعيد مرتين، 4 مرات، 10 مرات. Tall short، هاي أول مرة. Tall short، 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 10 مرات tall short. فهمتوا يا شباب؟ Tall short. اللي ما فهمها يعيد المقطع من أول وجديد يا شباب، اللي ما فهم يعيد المقطع من أول وجديد يا شباب لحتى تفهموها. يلا يلا نروح. Brown eyes gray hair، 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 brown eyes gray hair. فهمتم؟ يلا انا ما ادري كم مرة بسأل. واخر كلمة يا شباب ما لقيت. يلا مستعدين؟ Black hair، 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 black hair. يعني شباب ما فهمتم؟ Black hair، black hair يعني شعر اسود. هذا شعري اسود يا شباب، شعري اسود، انتوا شايفينه؟ شعر اسود، والميكروفون طاقيته سوداء، هاي طاقيته هي اهم. طيب يا شباب، بس.